فما أمنيات نتمناها إن شاء الله في 2017 يتحققوا. مو احنا مرضنا بالانترنت ولا لنا مرض، فما حد نجم يعيش من غير الانترنت. يا رب أول حاجة إن شاء الله يتنحى ال live من الفيسبوك، يتكل live يتنحى ولا ولي بالفلوس. راهي العباد مرض، والله مرض بال live. ثم طفل لمي معايا المرة اللي فاتت نسي l'appareil نتاعو محلول ولا شنو حكايته، دخل التواليت وكل live نسكت تكحل. يا رب إن شاء الله تنحك ال live، هذه أكثر دعوة إن شاء الله تتم. حاجة أخرى، الفلوس يتصبوا في تليفونك باش تبدل الخليقة متاع الطفل، معناها يكون عبد يحط تصويرته يتبدل ولا عبد واحد آخر. إن شاء الله يتنحاو زادا، ما عادش تحطوا جملة، ما يتنحاو ال store. يا مرحمة بناتي يا ودي فيسبوك، نمشي نقابلهم ما يطلعوش هما بيدهم، والله لا يطلعوا هما بيدهم جملة. تراهم في التصاور هاي لمان ودنيا وزين وعين ورونق، تمشي تقابلها تشوف حمادي ولا عماد، والله لهم والله نحكي في حاجات بالرسمي صارت. حاجة أخرى، والله ما طبيعي يعملوا تليفون ما يتيحش charge الجملة. تعرف معناها ما يتيحش charge الجملة؟ يعني ملي تشريه ديما حي التليفون يا معلم. فيسبوك، سناب شات، ميسنجر، لاين، واتساب، 100,000 logiciel. مش باش نخليهم نرقدوا يا ود، ما عادش حابين نرقدوا، ما نرقدوش عادي معناها.